اي بلكي اصعد وياك توصلني. يما شو هذا، شو يسرح وحده؟ ها اصعد؟ يلا خل اصعد. توصلني؟ وين توديني؟ ها؟ والله ما تروح بيا بعيد، ترى اهلي ما يقبلون. والله لا، مو اخاف، ما ندل. يلا وديني، وين تودينا؟ لقدام؟ بس امشي على كيف حتى المصور يشوفنا ياخذنا. okay؟ شو اسمك انت؟ محسن. محسن، قد عمرك؟ عمري 23. 3، صغير. زين، صار لك ايش قد تشتغل بالتوك توك؟ لي 3 سنوات. 3 سنوات؟ ما جمعت منه كم فلس؟ مليار جمع. ها؟ مليار. مليار؟ اسال كم فلس؟ ها، لا والله ما مجمع، الزلم عايش روح. مليون؟ لا. ها؟ لا، ما مجمع. ما مجمع؟ لعد وين تودي فلوسك؟ بعد لاهلي. ها، مصرف؟ ايه، معرس. الله يساعد، معرس؟ قول والله. والله، عندي جار اثنين. قول والله، شو قلت لحقت؟ من 23 سنة. كان عمري 2021 عرس ثاني. عمرك 2021؟ لا، ب 21 عرس. بال 21. على كيفك، امشي، المصور خليه يركز ويانا. احنا تمام، مو حلوين؟ فتح الباب. احنا تمام، مو مصورنا؟ زين، ايش قد عندك جهال؟ عندي اثنين. عندي ولد أيمن وبنات؟ وعندي نورة، ولد شنو؟ وبنية. شنو؟ عندي ولد شو وبنية. اسمهم؟ ايمن ونورة. ايمن ونوره. شوف، تطبق لنا على جهة حتى نسولف براحتنا، حتى نسولف براحتنا. اي، ايمن ونوره. على كيفك، مصورنا خلي ياخذنا اللقطة مالتنا، okay؟ هنا هنا، اطبق هنا على اليمنى، نازل يمك اول فرع. اي، ايمن ونوره. زين، من شو وقت تشتغل بالتوك توك؟ ليش وقت؟ اشتغل، اجيب مرات بال9 الصبح. وارجع ب 12. بالليل؟ 12 الظهر. اتغدى واسبح واصلي. والنوم اروح ارجع هنا. زين، هاي شنو هاي؟ لا، ما متفقين. انا مأجرة التوك توك وحدي، شنو يصعد وياي ولا يريد يوصله؟ اتعارك اتعارك. هسه انا جيت. اغلى كروه تاخذها بالتوك توك؟ اغلى؟ اغلى كروه. 4000. هاي شنو؟ ارخص كروه؟ 2000. 2000. ها، ما تاخذ 1500؟ لا، اكو عبد الله بن علي منا بساعته من عبد الله بن علي ب1000. ها، لا، شنو تقول 2000؟ انت رخيصة تشيل. ها؟ رخيصة تشيل. ها، زين.